لكن يتضايقوا جدا لو اتريقت على حلمهم. اللعب في الحلم خطر. وانا ازعم ان الغضبة الكبيرة من معظم الناس اللي غضبت مش لشخص السيسي، مش لان باسم جاب سيرة السيسي او جاب سيرة عدلي منصور، لا، للحالة التي يمثلها السيسي وعدلي منصور، حالة الحلم اللي بيعيشها الشعب المصري. واصبحنا على بداية حلم جديد من وجهة نظرهم. انت جاي تضرب في رموز الحلم، فجاي تهدم الحلم. هي دي المشكلة الاساسية. ما نجيش ناحية الحلم وعشان تقول طب ما ايه الفرق، ما انا كنت بتريق على مرسي وكذا. مرسي بخلاف كرهنا او حبنا له كان عنده ما يستحق السخرية، كان بيطلع في الخطابات يقول بلاوي سودة. كان عدلي منصور ما بيقولش حاجة تستحق السخرية، والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. لا، ده خد السلم معاه فوق، خد السلم معاه فوق، يعني ما حد مش. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. ده انا لو كان حكموني لو حكموني هخلي اللي بيتكلم في التليفون يدفع واللي بيسمعه يدفع في مصر. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. بيننا وبين المصريين انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ صحيح. انت ادائك فيك قوي قوي، يعني اوحش من ريدج بتاع ذا بولد اند ذا بيوتيفul. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. اللي انت ليك مأخذ فيه على احمد، مش كده؟ ده احمد علي جاذب جدا للستات. يعني خلي بالك بس يا عمر، يعني والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. انتوا شايفين الهرم اللي قدامكم ده؟ جيش مصر زي الهرم. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. لكن مش هيصل بيه انه يستعد انه يضربك بغاز وقنابل وخرطوش، حد يموت او حد يحصل له حاجه في عينيه يتحاكم الضابط احمد. لا، مش هيحصل خلاص. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. احنا ايدينا تتقطع قبل ما تتمسكوا. صحيح. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. ده امر ما يرضيش ربنا، ده امر ما يرضيش ربنا، واللي ما يرضيش ربنا احنا هنبقى موجودين معاه، بندعمه بنأيده. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. يعني ما حد مش. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. يعني ما حد مش. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية. والسيسي ما بيقولش حاجة تستحق السخرية.